السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تزيدوا دي كور دي كونكور، اي حاجه عندكم في البيسي بغيتو تزيدوها تقدروا تزيدوها باش الاخرين يقدروا يستافدوا منها. دونك غنوريكم كيف تزيدوا لي فيشي دابور، عاد من بعد نوريكم كيف تزيدوا لي زارتيكل. دونك بوغ لي فيشي سهله. عندي ان كور مثلا حاطو في البيسي ديالي، جو سي با دبرت عليه ماشي قنت. فوالا من الاحسن يكون هذيك كور بي دي اف، درناهم بي دي اف باش تسهل على بنادم كيفاش يقراهم، وداكشي احسن من التصاور. الا كان عندكم تصاور وبغيتو ترجعوهم بي دي اف غادي ندير في الفيديو جاي كيفاش ترجعوا التصاور ديال بي دي اف باش تقدروا تحطوهم. دونك انا عندي ان كور مثلا ديال لي زاتوم باغ اكزومبل، عندي كور اتوم فوالا ديال لي زاتوميستيك، عندي 5 شابيتر ديال الكور ديال لي زاتوميستيك. دونك انا ندخل نشوف هذاك الفيشي. فوالا انا دخلت للشابيتر 1 ديال الفيشي اتوم اي موليكول كور دو تيلي بيير. مزيان هاد تيلي بيير هادي. دونك باش نعرفو هنا شكون اللي حط الكور. بروميير بارتي لي زاتوم، شابيتر 1 ستركتور دو لا ماتيير. فوالا عندنا شابيتر 1 هي ستركتور دو لا ماتيير. فوالا هاد الكور هذا عندي في البيسي ديالي وبغيت نبارطاجيه مع عباد الله باش يقدروا تما يقراو ويستافدوا من هادشي اللي كاين فيه، والله يجعلها حسنه جاريه باذن الله. دونك يا نوريك هنايا مي فيشي، يا نوريك هنايا مي فيشي اللي بغينا نوريكو هنايا مي فيشي. فوالا كما كتشوفوا هنا ما كاين حتى فيشي، يعني باقي ما تحطش فيشي بور لو مومون. غادي نديرو اجوتي ان فيشي، ها هي على الجنب اجوتي ان فيشي. فوالا بور لي فيشي خصنا هنايا درت هادي، حاولت انني نصغر ما امكن باش نتوما ما تملوش منها. دونك شوازيغ لا كاتيجوري باغ اكزومبل شيمي، سي هذاك كل اللي عندي ديال لاتوميستيك كاين في الشيمي لا ماتيير. فوالا سوا شيمي جينيرال سوا شيمي اورغانيك. دونك سي دون شيمي جينيرال type de fichier, c'est un fichier, c'est un cours. ياك عندنا ان كور. حاولوا تنظموا هادشي مزيان باش حنايا فهمتي باش يكون داكشي منظم بالنسبه للناس اللي باغيين يقلبوا. نيفو سكولار سي ان شيمي اتوميستيك ديال الباك جو بونس، ياك شيمي اتوميستيك لا فاك مثلا فاكولتي ولا شي حاجه. نشوفوا فين سميتو فين كيقراو هادو. شيمي اتوميستيك ستركتور جينيرال دو لاتوم، غالبا كتقرا في الاس 1 ولا الاس 2. المهم نتوما غتكونوا كتعرفوا اين بلاصه كتقرا هذا. دونك كنديرو حنايا باك بلس 1 يعني اس 1 ولا اس 2. ايطابليسمون نشوفوا ليطابليسمون ديال هذاك سميتو شكون. نشوفوا ليطابليسمون يونيفرسيتي دو لا ريونيون. دونك هو داخل في اون يونيفرسيتي، دونك نحطو حنايا في نابورت كو يونيفرسيتي بويسكو بنادم يقدر سيت ان كور يقدر يقلب عليه بنادم. دونك مثلا نحطوه في اف اس تي مراكش باغ اكزومبل، غير مثال وصافي. تيتر دو فيشي هنايا غادي تيتر دو فيشي من الاحسن انه يكون 56 كاركتير ماكسيموم. علاش؟ حيت من بعد غادي حنايا باش يتافيشي داكشي مزيان في السيت تو سامبلومون. تيتر دو فيشي غادي نمشيو نشوفو مثلا سي ان شابيتر 1 ستركتور دو لا ماتيير. ندير مثلا هاد الشابيتر 1 كوبيي. Voilà, structure de la matière, cours sur les atomes, structure de la matière, voilà, atomes et molécules, hein, atomes et molécules. Bon, المهم 56 كاركتير كافية باش ديروا التيتر ديالكم. Voilà, cours sur les atomes et molécules, structure de la matière, voilà. هنايا نصحوا هادي كيفاش كتكتب بحال هكا. فوالا ديسكريبسيون دو فيشي هنايا فيشي كونتيان غير مثلا كونتيان لو كور سور لي اتوميستيك. باش بنادم مثلا كتب اتوميستيك حاولوا ديروا لي مو كلي باش بنادم اللي قلب على الفيشي يلقاه. اتوميستيك بور لي اس 1 اي اس 2 بي سي جي مثلا مي PC par exemple, les ennemis BCG, bon, chimie par exemple, basé sur غير مثال هنايا نتوما تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو تكتبوا تما structure de la matière. Voilà, basé sur structure de la matière مثلا. l'auteur des fichiers هنايا غديروا مول الفيشي زعما هذاك مول اللي كاتب سميتو اللي كاتب مثلا كور دو تيري
بريير باغ اكزومبل، الا ما كانش عارفين مولا صافي نساو بلا ما تكتبوا. فوالا هنا نقدروا نشوازيو لي فيشي، ناخذ هاد البلاصه فين كاين الفيشي ديالي كوم سا. فوالا هنايا شابيتر 1 سي سا. ومن بعد غادي فاليدي الفيشي ونتسناو ان الفيشي يتهز في السيرفر. فوالا ونطونت. بالنسبه فوالا الابلود كيحتاج شويه ديال الوقت. المهم هو ان الفيشي غادي يدوز دابا. فوالا فيشي اونكور دو كونفيرماسيون ميرسي ا فو. دونك الفيشي خاص ان ادمين لي كونفيرمي، ومن بعد غادي نديرو دي زادمين معنا ان فوالا يكونفيرميو دي فيشي ايتترا. دونك فوالا هو الفيشي مشى، غادي نتسناو يتكونفيرما باش يتحط. دونك اون اتون ديال الكونفيرماسيون غادي نحط لي زوطخ فيشي تاهما وغادي نرجع لكم. من بعد ما حطينا كاع لي فيشي اللي عندنا دابا وكونفيرماهم يا الادمين، دابا نقدروا نشوفوا لي فيشي ديالنا في السيت ديالنا enjoycours.com. فوالا ندخلوا السيت وهنا ندخلوا البيبليوتيك، سواء ندخلوا البيبليوتيك باش نشوفوا. فوالا ها هي بيبليوتيك. فوالا هما لي فيشي الاخرين اللي كنا شفناهم. ها هو الفيشي الكور الاول، ها هي شابيتر 1 شابيتر 2 chapitre 3 chapitre 4 chapitre 5. فوالا هي الكور سور لي اتوم موليكول ستركتور دو لا ماتيير اللي شفنا في الاول كاع، هي شابيتر 1 ها هو. هنا يقدر بنادم انه يشوفو، هنا 12 ريزولطا يقدر بنادم يشوفو. نبغى نشوفو لي زوطخ فيشي نديرو نيكس يبانو لي زوطخ فيشي ها هما بريفيوس. فوالا هما 12 ريزولطا. نشوفو هاد الفيشي نكليكيو عليه. Voilà, cours sur les atomes et les molécules structure de la matière. L'auteur هو Thierry, أنا اللي حطيته هنا. Chapitre 1 atomes, voilà fichier qui contient les cours sur les atomes mystiques pour un de MI, BCG, MIP, etc. Voilà هو un petit زعما الصفحة الأولى ديال الكور، المهم هي تحط على هاد الشكل. وابخي بنادم يقدر تيليشارجي عادي. فوالا تيليشارجي فيشي. فوالا ملي تيشارجي بنادم راه غادي يطلع ليه الكور ها هو عادي كيف ما كيطلع لاي واحد. وهنا بنادم يقدر يكومونطي كيما بغا، يقدر يشوف لي زوطخ فيشي ديال اليوتيليزاتور ايتترا كيف ما قلنا. فوالا هادشي اللي كان بالنسبه لي زاجوتي ديال لاجو ديال لي فيشي. ديجا نوريكم كيفاش اجوتيو ان ارتيكل بيان ارتيكل et après Inch'Allah. Et après, on va voir d'autres choses, Inch'Allah. Moi, نتمنى مزيان تكونوا استفدتوا. بارطاجيو لي كور معنا، يعني اجوتيو دوطخ كور ان شاء الله، ونحاولوا نرجعوا هاد السيت يعني يقدر يستافدوا منه كلشي، يعني الاجيال كامله اللي جايه من بعد، ونخليوها حسنه جاريه ان شاء الله. المهم نتمنى انكم تبارطاجيو معنا، والسلام عليكم.